كنت الاول على بحر الجيزه ودخلت اهداف، ما استخسرتش المجموع يعني. المهم الواحد هيعمل ايه بعد كده، مش كده ولا ايه؟ المهم ان الواحد يحب الحاجه اللي هو هيشتغل وهي اللي هتحدد هويته بعد كده. بالك يعني انا مثلا لو خريج كليه علوم وشاطر في تخصصي هبقى احسن من 200 طبيب او 1000 طبيب مش شاطرين. اهم حاجه ان انا اكون كفء في المهنه بتاعتي، ده اللي بيدي الشخص القيمه بتاعته، مش المهنه هي اللي بتديني كده ولا ايه؟ هتعرفي تركبي ادويه بقى؟